خوتنا المغاربه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوكم عبد الرحمن العروشي يحييكم من مدينة فيينا. لقد تراكمت الاحداث مؤخرا على الساحة السياسية في المغرب، وكل هذه النقاشات التي دارت حول تاسيس الحكومة وحول موقف السي عبد الاله بن كيران والسي اخنوش والسي شباط، لكن نخرج بنتيجة واحدة وظاهرة، وهي أن حزب الاستقلال برهن على أصالته وتاريخه المجيد، رغم أنها كانت فيه سقطات وهفوات يعني في ال5 سنوات الأخيرة، لكن السي شباط برهن على أن مصلحة الوطن ومصلحة الحزب تسبق المصلحة الشخصية، وقدم تنازلات كبيرة هو ولا الحزب ديال الاستقلال، حتى سمعنا أنه سيبقى على الجانب، يعني كاحتياط في حالة ما حاولت مجموعة التماسيح والديناصورات أن يسقطوا هذه الحكومة من الداخل، أن يكون يعني كسند لهذه الحكومة حتى لا تسقط. لكن الذي أريد أن أكلمكم فيه، السي عبد الإله، رد البال، شتي هادو اللي جايين وكيشرطوا عليك المعلم، حنا راه ما خديناهمش، حنا راه ما عطيناهمش الاغلبية المعلم، حنا راه ما بغيناهمش حتى في الحكومه، حنا راه عطيناهم ورقة حمراء المعلم في الانتخابات. هذا اللي كيجي يضارب عليك هذا راه بين ليلة وضحاها بدل تقشيره من حزب لحزب، وعلى مالو غادي يجيو في الاخر ويفرضوا علينا، يفرضوا على الشعب. اذا انت قبلتي المعلم، حنا راه ما قابلينش، حنا بغيناك المعلم تدخل وتوقف عليهم دابا عظم اوالو، ما تتحركش عليهم المعلم، بغيناك انت تاخذ زمام الامور دابا. راه دابا السي شباط راه سهل عليك اللعب، انت دابا دخل. هادوك السيدي بغاو ياخذوا ليك القلب ديال الحكومه، بغاو ياخذوا المالية والصناعة والفلاحه والصيد البحري والتجهيز والنقل. واش خلاو لك المعلم؟ التجهيز والنقل راه المعلم هو البنية التحتيه، والبنية التحتية كنعرفوا ان كل واحد اللي عنده الفلوس والصناعة والبيزنس والمسائل كيخصو طرق مزيانه، كيخصو قطارات، كيخصو السكك الحديديه، كيخصو هادشي كلشي باش يحرك السلعة ديالو. هادو دابا راه خداو كلشي، خداو الفلوس، خداو les minéraux، خداو لينا كل المقومات، خداو لينا الماكله، خداو لينا البترول، خداو كلشي وخداو الطرقان. واش عطاوك انت؟ عطاوك العظمة المعلم، عطاوك الصحه، عطاوك التعليم، وشادين عليك الفلوس. بغيتي تصلح انت المعلم؟ انت فلوس ما تخرج لعندك المعلم، بغيناك تخرج. حنا راه ما بغيناهمش يخرجوا، هما خرجوا منهزمين في الانتخابات ونرديوهم حنايا بحال هما منتصرين، يعني عظمه في الطريق واقفين على راسك وعلى راس الشعب. حنا المعلم شتي، حنا ما عندنا غرض، حنا بغينا نربحوا هاد الناس هادو اللي 60 عام هما كيتصرفوا فينا وفي المقومات ديال هاد البلاد، والشعب باقي كيتفرج المعلم. الشباب، حنا الشباب المعلم، حنا الشباب ديال الستينات اللي اضطرينا، ما بقاش عندنا، كانش عندنا ال perspective في البلاد، اضطرينا نخرجوا نخدموا كي الكلاب في بلادات الغرب. راه الحمد لله، راه اللهم لك الحمد، لان ال perspective هنا لقيناها للاسف احسن من ديال البلاد، رغم اننا ما عندناش مقومات كبيره، لكن الحمد لله هنايا اللي كيخدم hard، كيخدم قاصح وعنده شوية ديال l'intelligence ولا كذا راه كيوصل، ووصلنا الحمد لله. هذا كيدل على ان الشعب المغربي كيخصو غير الامكانيات، كيخصو اللي يحرص عليه واللي يأطرو واللي يخدم له، وان شاء الله يخرج منه العجب. هذا الشيء اللي شفنا، مشينا فين ما مشينا، لامريكا، مشينا لاستراليا، مشينا للجابون، فين ما مشينا كنلقاو المغاربة ما شاء الله عندهم وضعيات، رغم انك تشوف المقومات ديالهم ولا الكفاءات قليله، لكن كيتوصلوا ما شاء الله لاقصى نتائج ايجابيه، لان المجتمعات كتساندهم، كتعطيهم فرصه. اللي كيخدم هو اللي كيزيد لقدام. حنا راه عيينا المعلم في المغرب، اللي عنده الواسطة ولا المسيطه ولا الفلوس ولا كذا هو اللي كيزيد لقدام. هادشي راه بغينا نبدلوها المعلم، وحنا هاد الانتخابات راه قررنا ان هاد الناس اللي واضعين يديهم على المغرب ما بغيناهمش المعلم، وماشي حنايا نعطيهم الورقة الحمراء السي عبد الاله وانت تدخلهم من الباب الكبير وتخليهم هازين عليك العكاز وواقفين ويد الجيب وتشرطوا عليك كيف بغاو. المعلم حنا بغيناك المعلم ترجع. وتقول لسيدنا الله ينصرو هاكا المعلم، حنا راه هاد الناس ما بغاو والو، واش انا رابح ويعطوني شكاره خاويه؟ بغيناك المعلم تشد انت اللي بغيتي، حنا عطيناك هاد المسؤوليه بالمعلم باش تدخل المعمعه، ما قادرش تدخل على المعمعه وما تقدرش تجابهم، خرج عطينا اتساع وعطي سيدي الاسبقيه للناس اللي في الحزب. راه كاين السي العثماني، كاينين الرجاله اللي يدخلوا. الا ما باغيش، حنا راه عندنا فيك الامال وعارفينك انت هو الشخصيه الملائمه في المغرب، انت اللي غتصلح لهادو، انت يعطاك الله سبحانه وتعالى اللسان وعطاك العقل وعطاك التقاليد، انت ولد البلاد المعلم، ولد السوق، عارف اش كاين. الله يرحم ليك الوالدين، ما تدخلش لينا لهاد المعمعه وتخرجنا ديك اللعبه خاويين، نحسوا براسنا حنا راه ما انتصرنا ما والو. المعلم رد السله خاويه كما بغاو يخويوها عليك ويهزوهم العنب ويعطيك السله خاويه. خرج المعلم وحنا راه نوعدوك. دابا هاد الناس راه تورقوا المعلم، الشعب كله عارف هاد الناس هادو ما كيتسوقوش لا للوطن لا للشعب، كيتسوقوا غير les affaires ديالهم المعلم، معروفين المعلم. راه غير عباد الله كتخاف ما كتقدرش تهضر، اما هادو راه مورقين، التاريخ ديالهم عارفينه المعلم. هادو كلهم راه داخلين في راه الناس ديالهم هما السبب ديال القتل ديال السي فكري في الشمال، هما اللي كيخربقوا في كل قنت المعلم، حاطين يديهم على كل شيء. حنا راه عيينا من هاد الشيء، حنا ما بغيناش هاد الناس هادو هما اللي يبقاو زايدين لقدام، بغيناكم نتوما، حيت نتوما ولاد الشعب، نتوما اللي كتهضروا علينا المعلم. بغيناك الله يرحم لك الوالدين السي عبد الاله، اعقف ليهم عظم المعلم، ما تعاطقش معاهم. بغاو الماليه ما ياخذوهاش، عرفتي شديت لهم قضيه الكسناك، بغاوك هو ما طلعش، ما بغاوكش تطلع ما يطلعوش حتى هما. ورد السله المعلم، وحنا نواعدوك نديروا لك حمله انتخابيه لم يعرفها التاريخ العربي، والله العلي العظيم تدخلوا عليك الجيناس. نديروا حمله، راه حنا راه الشعب دابا راه عايق كل شيء، راه ساهله معلم، نصففوهم ونرجعوا انتخابات اخرى المعلم، وحنا اللي نفرضوا الراي ديالنا، وان شاء الله غادي نوقفوا وقفه ديال الرجاله ونخرجوا عباد الله كلها اللي كانت عكزانه باش ما تمشي تعطي الاصوات، باش تعطي الاصوات، وحنا نهزوكم انتم بفضل الله سبحانه وتعالى، لان بان لينا فيكم المعقول. والسي حزب الاستقلال تا هما الناس ديال حزب الاستقلال رجعت فيهم الوطنيه القديمه اللي كنا معاهدين عليهم، واللي كانوا الرجال الكبار ديالو والمقاومين الله يرجعهم بخير، والعلماء اللي كانوا في هذا الحزب، راه ولات بان لي خرجت فيه واحد النفس كذلك. ونقادوكم المعلم وتسيروا نتوما ان شاء الله في الانتخابات الجايه وخذوا الاغلبيه، ما تحتاجوا لا السي اخنوش لا حزب الغراب ولا الحمامه ولا مول التراكتور، ولا ما نحتاجوا حتى واحد المعلم. اضرب كل شيء على الجنب ويتفرجوا ويتعلموا، ونوقفوا عليهم المعلم ونخرجوا منهم الضرائب ديال 60 عام، راه عندهم الملاير المعلم، اذا خرجنا منهم غير هذيك الضرائب راه نقدوا بها البلاد. ونديروا قضيه اخرى المعلم، نصعبوا عليهم اللعب، من اين لك هذا، نديروها في المغرب على كل شيء المعلم. والتمالك حنا غنبقاو نتفرجوا راهينا وتزبل هادشي كله، هادشي اللي كيتسطع علينا ويتقطع علينا هنا راه بزاف المعلم. واش ولاو هما شادين الشعب يزيدوا كيف بغاو، عيينا المعلم. الله يرحم لك الوالدين السي عبد الاله، خذ هاد الرساله هادي من عند الشعب، راه حنا يا المعلم كنتكلموا كمواطنين، والله العلي العظيم تنحلوا عليهم باب جهنم، نديروا حملات انتخابيه لم يعرفها التاريخ، والله تندخلوا بها الكيناس باش نورقوا هاد الناس، راه تورقوا، ولكن حنا نزيدوا غير نخرجوا عباد الله باش يمشيو ويصدوا العضد ديالكم. خذ الله يرحم لك الوالدين السي عبد الاله، خذ هذا الكلام وهذه الرساله، وكنطلب الاخوه الله يرحم لكم الوالدين الى نشروا هذا الفيديو في الساحات على شي يوصل لهم الكلمه ديال الشعب باش يعرفوا حنا راه ما بقيناش قابلين هذا اللعب هذا، والله ما بقينا قابلين، وقسما بالله العلي العظيم. خوتي في الله، الله يرحم لكم الوالدين، طلقوا هذا الفيديو، خلينا حنا نضغطوا عليهم. علاش يبقاو ما غير يعيقوا علينا؟ حنا نضغطوا عليهم، حنا نوريو راه الشعب عنده الكلمه ديالته. والله العلي العظيم كونوا رجاله، والله نحركوا الساحه ان شاء الله. حنا بغينا ان شاء الله ديمقراطيه، حنا بغينا بهذه الطريقه. حنا كمغاربه حنا اعوذ بالله واش نديروا شي ثوره ديال السلاح ولا شي، اعوذ بالله. حنا كنا خوت المعلم، بغينا هذه البلاد كل شيء، لكن ناخذوا هاد الطريق ديال المقاومه. الاجداد ديالنا راك خرجوا القرطاس ديال الفرنسيين وكذا، ولكن ان شاء الله. الله، وقفوا مزيان. حنا بغينا نديروا la même chose المعلم، نغيروا بلادنا بيدينا بسلميه. وراه معنا صاحب جلاله محمد السادس، ان شاء الله غادي يوقف مع الشعب، لانه هو عارف راه التحركات ديالته كلها ايجابيه. لكن حنا خصنا نوريو الايجابية ونوريو راه ان هذه البلاد ملك ديالنا حنا المعلم، ماشي الملك ديال هذوك. واش دقيقة صغيرة بحال هكا شدانا حنا هاد السنين كلها؟ راه بركة المعلم، راه عيينا والله. تبغينا ناكلوا الفكوس حنا وناكلوا الفريز المعلم وناكلوا المعلم الكالامار. حنا مالنا التسردين ما بقيناش كنلقاو. والله المعلم كونوا رجاله وطلقوا هذا الفيديو هذا وخلينا ونوقفوا لهم المعلم، احنا عيينا. اللهم ان هذا لمنكر. قولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله.